السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله معايا فكرة جديدة، فكرة لاستخدام بقايا الخيوط بطريقة سهلة وبسيطة، وأتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فكرتنا لتكوين شال مستطيل أو لتكوين بطانية بيبي أو مفرش سرير، وممكن نكون بيها أي حاجة إحنا حابينها، بلوزة، كارديجان، كوشنز، أي حاجة إحنا حابين، شنطة، زي ما إحنا عاوزين. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين القطعة اللي احنا شايفينها دي هي بتكون القطعة بتاعتي النهاردة او الموديل بتاعي النهاردة اللي بنبتدي نشتغله مع بعض. هي قطعة مربعة صغيرة بنشتغلها من مجموعة أعمدة من 5 سطور. اشتغلت 12 عمود على 5 سطور، وهنشوف كمان طريقة التشبيك في النهاية هتكون ايه. من بقايا الخيوط تجمعي كل كمية الخيوط اللي انت حابة تشتغلي بيها. بشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 ملم. طيب بقايا الخيوط عندي يا رندا مش متساوية في السماكة. اعمل ايه؟ لو انت شايفة مثلا عندك خيط سميك ممكن تشتغلي بفتلتين من خيط رفيع، او ب3 فتلات من خيط ارفع، وهكذا. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون 12 سلسلة، وكمان بكون بعديهم سلسلتين ارتفاع، يعني 14 سلسلة. بسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان أشغل سلسلة بيكون عندك على الإبرة حلقة، بسحب الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. بسيب من ال14 سلسلة دول 3 1 2 3، وفي رقم 4 ببتدي أروح أشتغل عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بسيب بقى 1 2 3، وفي رقم 4 بروح للحلقة الخلفية الباك لوب، أدخل أسحب الخيط وأخرج. معانا 3 حلقات، هسحب من حلقتين، اتبقوا حلقتين هسحب الخيط وأخرج منهم. زي ما احنا شايفين هعتبر بقى السلاسل اللي سبتها دي عمود، كده 2. كل سلسلة بشغل فيها عمود بلفة واحد، يبقى 3 4 5 6 7 8 9 10 11. واخر عمود عندي بيكون رقم 12. بلف الخيط، بدخل هسحب الخيط وهخرج. نجيب بقى خيط البداية دوت كده، بلفه على الخيط، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، وارجع تاني بردك الفه كده، واسحب الخيط واخرج من حلقتين، وارجع تاني الفه، ارتفع سلسلة ونلفه كمان مرة، ارتفع سلسلة تانية. وخلاص كده في المرحلة دي ببتدي ايه؟ ان انا اقصه او اشتغل عليه. طيب انا كده السلسلتين اللي اشتغلتهم دول فوق اول عمود بلف عندي، بروح لتاني عمود اشتغل فوقيه عمود رقم 2، يعني السلسلتين اول عمود عندي. تمام يا بنات؟ هتقولوا لي ارتفاع العمود بلفه بيكون 3 سلسله. معلش الموديل بتاعنا النهارده بيحتاج لحاجه زي كده، ان احنا نقلل سلسله من الارتفاع. يبقى كده 1 2 3 4 5 6، فوق كل غرزه غرزه زيها، 7 8 9 10 11. ورقم 12 هي اخر سلسلة ارتفاع موجودة عندي اهي، اخر سلسلة من السلاسل بشتغل فوقيها رقم 12. بشتغل رايح جاي رايح جاي لغاية ما بكون عندي 5 سطور. 1 2، وارجع تاني الف شغل الناحية التانية، الف الخيط على الابرة، السلسلتين فوق اول فراغ بروح لتاني فراغ وابتدي اشتغل عمود فوق كل عمود لغاية ما بوصل لل12. بشتغل كده 1 2 ده 3، هنا عندي 1 2 3 4 5، يعني هشتغل السطر ده وكمان سطرين بعد منه لغاية ما اوصل لخامس سطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده بقى معايا 1 2 3 4 5 كده. خلاص مفروض نشتغل الجزء الاخير، السطر الاخير اللي بنبتدي عن طريق ونشبك كل الوحدات ببعضها.
طبعا طريقة التشبيك انا كل وحدة بشبكها بنفس اللون اللي انا شغالة فيه مع الوحدة المقابلة ليها. تمام. من نفس المكان اللي انا واقفة عنده برتفع سلسلة وهشغل فوق في الفراغ دوت غرزة حشو. بعد ما اشتغلت غرزة حشو ارتفع 1 2 3 سلسلة وارجع تاني في نفس المكان غرزة حشو. ده لاني هنا بكون ايه، زاوية مكونة من حشو 3 سلاسل حشو. هاخد 3 سلسلة 1 2 3 سلسلة. هسيب بقى العمود نفسه بالعرض واروح للمكان اللي هو كنت بشتغل فيه قاعدة العمود نفسه واشتغل غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة. اشوف السطر اللي قبله فين اهو، ده المكان اللي قبله اللي اشتغلت فيه الغرزة اللي قبلها، اشغل فيها غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة واروح للمكان اللي كنت شغالة فيه الغرزة اللي تحتها غرزة حشو فوقيه. 1 2 3 سلسلة ونروح للسطر اللي قبله اهو، ده المكان اللي كنت شغالة فيه، هشغل غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة وهروح لأول مكان كنت شغالة فيه اهو بشغل فيه غرزة حشو. طالما ده أول مكان يعني هشغل 1 2 3 ومرة كمان في نفس المكان بغرزة حشو، لأن دي هتعتبر زاوية معايا من المربع. طيب 3 سلسلة 1 2 3. هنا أنا بشتغل بقى على الأعمدة بشكل طبيعي، هنا بشتغل على عرض العمود، فعرض العمود بيكون عندي حجمه أكبر من رأس العمود. تمام. فبسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده أشغل غرزة حشو. 3 سلسلة 1 2 3. هسيب فراغ واروح للي بعده أشغل غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة. هسيب فراغ واشغل في اللي بعده غرزة حشو. 3 سلسلة. نسيب فراغ ونشغل في اللي بعده غرزة حشو. 3 سلسلة 1 2 3. طبعا هم 12 عمود، فهنبص نلاقي انا هسيب طبعا هنا هيكون 1 2 وفي السلسلة نفسها هروح اشتغل غرزة حشو لان العدد معايا طبعا المفروض ان انا بسيب غرزة واشتغل في اللي بعدها، لكن هنا هيكون في عندي عمود زيادة فبسيبه في المنتصف، يعني اخر حاجة بسيبها بتكون عمودين واروح في اخر فراغ اشتغل غرزة حشو. 3 سلسلة 1 2 3 وفي نفس الفراغ تاني غرزة حشو لان دي زاوية معايا اللي هي طبعا بتكون في الحواف اللي هي واحدة هنا واحدة هنا واحدة هنا واحدة هنا. 3 سلسلة 1 2 3 سلسلة ونروح لرأس الغرزة هنا بشتغل فيها غرزة حشو. 3 سلسلة 1 2 3 واروح لرأس الغرزة اللي بعدها رأس السطر طبعا اللي بعده غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة نروح للغرزة اللي بعدها غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة نروح لرأس المكان اللي بعده غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة نروح لقمة المكان عندي هنا اهو اخر سلسلة ارتفاع بشغل فيها غرزة حشو، ودي طبعا بتكون عندي مكان زاوية يعني بشغل فيها 1 2 3 ومرة كمان غرزة حشو ايه تاني. لسه فاضل الجانب ده 3 سلسلة بسيب فراغ واروح اشتغل في اللي بعده غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة بسيب فراغ واشتغل في اللي بعده غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة بنسيب فراغ ونشتغل في اللي بعده غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة بسيب فراغ واشتغل في اللي بعده غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة. هنا طبعا بيكون عندي فيه عمودين بسيبهم واروح لأول غرزة حشو اشتغلتها لأن اشتغلت هنا غرزة حشو بقفل بغرزة منزلق سليب ستيتش. بيكون طبعا بسحب بقى الخيط عندي بالشكل ده، بيكون ده شكل المربع بتاعي زي ما احنا شايفين يا بنات من الأربع جوانب. طيب طريقة التشبيك بالنسبة للمربعات، لو انت حابة تشبكي المربعات زي ما هي اتجاه الأعمدة واحد، يعني انا عندي العمود كده دي كده بطريقة واقفة، لو انا جبته بالشكل دوت هجيب الأعمدة هنا بطريقة واقفة وهنا بطريقة بالجانبية نايمة يعني باختلاف، فانت عندك الحرية في انك تشبكي بنفس الشكل زي ما احنا شايفين هنا جنب ده ده جنب ده بنفس الطريقة، او تعويجي الشغل ويكون الشكل مختلف طبعا زي ما هنشوف دلوقتي. طيب كده دي الوحدة الأولى تمام. تعالوا نبتدي نشبك فيها وحدة تانية. تعالوا هبتدي اشتغل بردك بنفس الطريقة. انا هنا ارتفعت سلسلة هشغل غرزة حشو تمام، وهبتدي انا عايزة ابتدي بقى اشبك في الجزئية دي من هنا، هبتدي اشتغل 3 سلاسل. طيب مش هشتغل ال3 سلاسل كلهم، هشتغل سلسلة واحدة بس واجيب الوحدة التانية بتاعتي اللي انا اشتغلتها من ظهر الوحدة هنا ده مكان الزاوية، بنزل من تحت ال3 سلاسل اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة ايه حشو. يبقى اشتغلت سلسلة واحدة غرزة حشو بمقام السلسلة 2، السلسلة دي رقم 3 اهي، واروح تاني في نفس المكان اشتغل ايه غرزة حشو كمان. يبقى انا كده شبكت الزاويتين مع بعض.
تمام يا بنات؟ طيب المفروض ان انا بشتغل 3 سلسلة، هشتغل سلسلة واحدة بس واروح للمربع التاني المقابل ليا، ده تاني فراغ فيه 3 سلسلة، بنزل من تحت واسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو واخد سلسلة تانية. تمام. هسيب بقى العمود بالعرض واروح اشتغل في القمة غرزة حشو، 3 سلسلة باخد منهم واحدة واروح للوحدة اللي ورايا، انزل من تحت السلاسل التلاتة، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، بسحب واخرج منهم بغرزة حشو، هاخد سلسلة كمان، هروح لقمة العمود اللي بعده اهو، في المكان ده بشتغل غرزة حشو، 3 سلسلة هنا غرزة حشو، بروح للفراغ اللي ورايا اسحب منه بغرزة حشو، سلسلة كمان، واروح هنا في المكان ده اشغل غرزة حشو، 3 سلسلة باخد سلسلة منهم، السلسلة اللي بعدها ما باخدهاش، لكن باجي من تحت السلاسل هنا التلاتة اسحب واشغل غرزة حشو واخد سلسلة رقم 3. هروح هنا قمة الشغل ببتدي اشتغل غرزة حشو، سلسلة، اروح للفراغ اللي ورا غرزة حشو، سلسلة، اجي هنا عند قمة الشغل ابتدي بقى في اول فراغ موجود عندي اشغل غرزة حشو، سلسلة، وهنشبك بقى الزاوية مع بعضها، هنا ده مكان الزاوية، هنزل من تحتها اسحب واشغل غرزة حشو، اخد سلسلة، وفي نفس الفراغ هو اللي انا اشتغلته بشغل ايه؟ غرزة الحشو بتاعتي زي ما احنا شايفين. هتبصوا تلاقوا ايه؟ انا عندي الشغل اهو، بصوا ده كده العمود واقف بشكل طبيعي، لكن هنا العمود جاي واقف هنا بالعرض. تمام. والشغل بتاعي بيكون كله بنفس الطريقة. ببتدي بقى اكمل الجزء ده زي ما انا كملت المربع هنا، بكمل بنفس الطريقة، 3 سلسلة، بسيب هنا فراغ واروح اشتغل في اللي بعده غرزة حشو، والف داير، مش داير طبعا لان دي مش دايرة، بلف حوالين الزوايا الثلاثة الباقية من المربع بنفس الطريقة، طالما انا ما عنديش وحدات تانية اشبك فيها فببتدي اشتغل بنفس الطريقة اللي شرحناها هنا. هكمل الجزء ده وده وده وارجع لكم نبتدي نشبك وحدة تالتة مع بعض. رجعت لكم تاني كده، خلاص خلصت المربع دوت، هنا ابتديت المربع ده اشتغلت الجانب ده زي ما احنا طبعا عارفين، وهنا معايا 3 سلاسل، واروح بقى الاول غرزة اشتغلتها اللي هي هتكون مكان الزاوية بشغل غرزة حشو وابتدي اشتغل سلسلة. طيب نبتدي نجيب المكان اللي هشبك فيه اهو هنا. طيب بصوا هنا يا بنات بقى، لما ابتدي اشتغل يا اما اخد من تحت هنا او اخد الزاوية نفسها اللي انا هبتدي اشبك فيها، انزل اسحب بغرزة حشو واشغل غرزة سلسلة وارجع تاني في نفس الفراغ واشغل غرزة حشو ايه كمان، لان انا هنا في مكان الزاوية. تمام. 1 سلسلة الخلف عندي، بنزل اسحب بغرزة حشو، هنا بشبك بغرزة حشو زي ما احنا شايفين، اخد سلسلة واروح اسيب هنا طبعا فراغ واروح للفراغ اللي بعده، انزل اشتغل فوقيه غرزة حشو، اشتغل سلسلة، اروح للفراغ اللي ورايا اسحب بغرزة حشو اشبك بغرزة حشو زي ما احنا شايفين، ارتفع سلسلة، اسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو هنا، سلسلة، نشبك بغرزة حشو ورا واسحب سلسلة، اسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو، سلسلة، هنزل هنا من تحت الفراغ دوت وابتدي اشبك بغرزة حشو، اخد سلسلة واروح هنا اسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو، سلسلة، نروح بقى في الخلف عندي هنا ده الفراغ دوت الاخير هشبك فيه بغرزة حشو، سلسلة، هدخل هنا هسيب بقى العمودين وداخل المكان اللي بشتغل فيه الزاوية اللي هو اول فراغ عندي بشبك بغرزة حشو، اخد سلسلة اشبك في الزاوية اهي وغرزة حشو، هاخد سلسلة وارجع تاني في نفس الفراغ هو اكون غرزة حشو. وبعد كده خلاص بقى انا كده في المرحلة دي خلصت الشغل عندي بالشكل ده، هبتدي ارتفع 1 2 3 مفيش حاجة اشبك فيه، هروح بقى اكمل المربع بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم نشبك اخر مربع مع بعض. رجعت لكم تاني كده، خلاص خلصوا ال3 مربعات. هنا ابتدينا في المربع الجديد، اشتغلت سلسلة واشتغل غرزة حشو، هاخد سلسلة، هنروح نشبك بقى في المربع هنا في الزاوية، نشبك بغرزة حشو، باخد سلسلة وارجع تاني لنفس المكان اشغل غرزة حشو، سلسلة، اروح للخلف هنا اشبك بغرزة حشو في المربع اللي ورايا، اخد سلسلة واجي هنا عند مكان السطر بداية السطر اشغل حشو، سلسلة، نشبك ورا في المربع اللي ورا بغرزة حشو، وبعد كده سلسلة في قمة السطر بشغل حشو، سلسلة، هروح هنا
الفراغ اللي المفروض اشبك فيه بغرزة حشو، وبعد كده سلسلة قمة السطر في غرزة حشو، سلسلة الفراغ اللي هشبك فيه اهو بغرزة حشو، سلسلة نروح لقمة السطر اللي قبله غرزة حشو، سلسلة اخر فراغ عندي اهو بشبك فيه بغرزة حشو، اخد سلسلة هروح للمكان اللي هو طبعا عندي القمة بشغل غرزة حشو، هاخد سلسلة ومفروض ان انا بروح اشبك في الزاوية. يا اما اشبك في الزاوية هنا، انزل من تحت الزاوية هنا اشبك، او انزل من هنا اشبك، يعني زي ما احنا حابين. هنزل انا، تعالوا نشبك هنا عندنا، هدخل من تحت المكان اللي انا شابكه بيه مربعين مع بعض، مش هاخد الزاويه نفسها، واسحب الخيط واخرج واعمل غرزه الحشو بتاعتي، سلسله، وهبتدي تاني في نفس المكان اشتغل ايه غرزه حشو تانية. طيب انا كده خلاص، انا كده في جنب مني مربع تاني، يعني المفروض ان انا بشبك خلاص، يبقى بمشي بسلسله، هروح انا كده خلاص شبكت في الزاويه، اروح بقى للسلاسل اللي بعدها اشبك بغرزه حشو، اخد سلسله، نسيب فراغ ونروح نشبك بغرزة حشو الناحية دي، او نشغل غرزة حشو الناحية دي، سلسلة اشبك ورا في الفراغ اللي بعده، سلسلة بسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو في العمود اللي بعده، سلسلة نشبك في الخلف بغرزة حشو، سلسلة هسيب فراغ واشبك اشغل غرزة حشو، سلسلة هشبك في الخلف، وسلسلة اسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو، سلسلة اشبك في الخلف عندي اهي، سلسلة هروح هنا بقى عند مكان الزاوية اشتغل حشو، سلسلة نشبك في الزاوية الاخير عندي هنا بغرزة حشو، اخد سلسلة، وتاني مرة في نفس الفراغ بشتغل غرزة حشو، واخد بعد كده بقى 3 سلسلة، 1 2 3، وفي قمة الشغل ابتدي اشتغل غرزة حشو، وبكمل 3 سلسلة حشو، 3 سلسلة حشو، 3 سلسلة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بيكون طبعا شكل الشغل معايا. لو انتوا حابين تشبكوا في الزاوية هنا بردك مفيش اي مشكلة، يعني بشبك هنا مرة وارجع اشبك هنا مرة، بس انا شايفة ان الشكل هيكون كافي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بكمل بقى الجانب ده والجانب ده بنفس الطريقة، وفي نهاية السطر طبعا بقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها. وبتكون دي فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة زي ما احنا شايفين. الأعمدة المعكوسة، ان انا طبعا كل مجموعة أعمدة بتكون مشبوكة في الأعمدة اللي حواليها او المربع اللي حواليه بطريقة معكوسة. اتمنى فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجبكم. ما تنسوش فضل الله يسع امرنا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.